نشكر الشيخ سامي على ما قدم وما تفضل به علينا في هذا الليل. نسأل الله عز وجل أن يكون ذلك في ميزان حسناته حسنات والديه. من له سؤال يعني في موضوع المحاضرة هذا الليلة فليتفضل. مسألة العبادة والعادة والأشياء التي ذكرها الشيخ. تفضل. من سائل. تفضل. شيخ، دور المؤسسات التربوية في شرح مفهوم العبادة، مع العلم أن معظم هذه المؤسسات قد صرفت النظر عن تعليم وشرح مفاهيم ساء فهمها، أدى ذلك لسوء أخلاق بعض الناس. مؤسسات تربوية يعني تقصد المدارس والجامعات. والله بالنسبة بسم الله الرحمن الرحيم، بالنسبة للمؤسسات التربوية ف يعني الذي يتولى الشرح طبعا هو الأستاذ وليس المؤسسات في حد ذاتها، لأن يعني الناس يختلفون، فبعضهم عندهم هدف في هذه الدنيا، عندهم الأساتذة وغيرهم، وبعضهم ليس لهم هدف إلا أنه موظف ليس إلا فيكتفي ببرنامج الوزارة، لكن لا أحد يمنعه من إيضاح مثل هذه المفاهيم، كما كان الأساتذة في الثمانينات وفي بداية التسعينات يعني يدعون إلى الإسلام بعد إتقان طبعا منهاج الدراسي، يعني كانوا يعطون المادة بشكل جيد، وفي آخر الحصة كانوا يعلموننا كيف نصلي وكيف نصحح المفاهيم وكيف يعني يعلموننا أشياء كثيرة تنفعنا في حياتنا. فهذا راجع للأستاذ بالدرجة الأولى وليس راجع يعني المؤسسات التربوية. فنحن إذا حاولنا يعني إيصال رسالتنا إلى الفرد، إلى الأستاذ والمعلم، فسننجح إن شاء الله في تعليم الأولاد وتغيير مفاهيمهم وتصحيحها إلى الأفضل بإذن الله. فالعبرة بالأستاذ وليس بالمناهج التربوية. نعم. تفضل. النساء الآخر. تفضل جسم. شيء الأمور الشيخ اللي تخلي العبادة عبادة ما تبدلهاش للعادة. هو كاين غير تفضل. تسمى شيخ، هل نجد النية ولا هل الأمور تخلينا نكتب العبادة في مرتبتها كعبادة مش نرجعها كعادة؟ هو كما يعني تفضلت قول الحسن البصري رحمة الله عليه، قال إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا صوابا. يعني لابد أن تتوفر فيه ماذا؟ شرطان. الشرط الأول هو الإخلاص لله عز وجل، والشرط الثاني أن يكون صوابا، أن يكون على سنة النبي صلى الله عليه وسلم وليس بدعة، يعني ليس مستحدث. فهذا بهذا يكون عبادة. أيضا ابن القيم الجوزية يتكلم عن هذا فيقول هناك أيضا شرطان في عبادة الله عز وجل، هو الخضوع والمحبة. الخضوع والمحبة. أحيانا تجد إنسان يعني ربما يحب الله عز وجل ولكن يعني يدعي حبه ولكن ليس خاضع له، وأحيانا تجد يعني الخضوع من غير محبة، كما هذا مثلا السنن الكونية إلى ذلك. فعندك أنت في السؤال بتاعك لابد أن يخضع للإخلاص والصواب، ويكون أيضا محبة الله عز وجل. شيخي مثلا كاين واحد قادر يبادر بنية قادرة تجي تسمى مثلا ماهيش نية خالصة الله عز وجل ومن بعد تولي نية خالصة، وقادر واحد يبدا بنية خالصة ومن بعد تروح للرياء تروح للكبر. هو لابد من الإنسان دائما يراقب نفسه، وهذا يتأتى بكثرة الذكر لله عز وجل وبكثرة العبادة، بكثرة المراقبة. يعني احنا عندنا
عبادة رائعة جدا. أنا نعتبرها دائما، نقول للناس في الدروس، نقول لهم أنه بونيس يعني أعطاه الله عز وجل، وهو الذكر. عبادة سهلة جدا. تذكر الله عز وجل وأنت تمشي، تذكره وأنت جالس، تذكره وأنت نائم، وتذكره وأنت تعمل، وتذكره في كل وقت وحين، إلا في أماكن الخلاء والعياذ بالله فقط. أما في بقية الأماكن وبقية الأوقات فأنت ذاكر لله عز وجل، عابد لله عز وجل. وهذا يعطيك ماذا؟ يعطيك المراقبة لله عز وجل. فأنت عندما تذكر الله عز وجل بلسانك وبقلبك فأنت تذكر الله عز وجل فلا تعصيه أبدا، وتذكره وتعظمه ويعظم في قلبك، فتؤدي العبادة كما أرادها الله عز وجل منك. هذا الذكر هو الذي ينقصنا أيها المؤمنون. اذكروا الله عز وجل، والله عز وجل أمرنا أن نذكر الله عز وجل كثيرا. في مواضع كثيرة جدا من القرآن أمرنا بالذكر الكثير. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. لعلكم تفلحون. شوف يعني معه الفلاح. الذكر الكثير معه الفلاح. والذكر الكثير أيها المؤمنون هو علاج القلب أيضا، فيجعل القلب حيا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث صحيح: الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كالحي والميت. شبه الذي يذكر الله عز وجل كالحي، وشبه الذي لا يذكر الله عز وجل كالميت. فأنت عندما تكون حي، أي قلبك حي، فأنت تتذكر الله عز وجل. فإذا أتيت بعبادة كانت العبادة على الوجه الأكمل كما يحبها الله عز وجل ويرضاه. نعم، هذا من الأشياء التي تعين على أن تكون العبادة صالحة ومقبولة عند الله عز وجل. نعم، هل من سؤال ثالث؟ شيخ الأخلاق تجي في المرتبة الأولى، بعد تجي الصلاة في المرتبة الثانية. الإنسان كيعود مش متخلق ما يجيبش يودي الصلاة نتاعو ثاني. هي مش بهذاك المعنى، هي مرتبطة ارتباط ما تقدرش تحط الأولى والثانية. ولكن من لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر فلا صلاة له. يعني الصلاة لكي تقبل لابد أن تكون هناك أخلاق، هي مرتبطة. بعض العلماء يقول الأخلاق كيف المصلى الأولى الإنسان يصلي قاعد ياخذ. ولكن مطلوبة. هل مثلا الإنسان إذا كان متخلق نجيبه قاولي متخلق وما يصليش ولا ما يراه؟ مسلم متخلق وما يصليش، هل مثل المسلم الذي يصلي؟ يعني هي مرتبطة ببعضها، لا تنفك. إنما أهمية الأخلاق ربما تتكلم عليها أنها مهمة جدا، لأنه إحنا في العصور الأخيرة هذه هذا هو الموضوع الدرس. هذا هي تغير المفاهيم ويعني الانحراف المفاهيم هي اللي خلت المسلمين يوصلوا للدرجة هذه، يوصلوا أنه يديروا هذه الشعائر التعبدية دون شيء آخر. كي يخرج كي يكون في المسجد تشوفه ملك، بصح كي يخرج لبرا يدير الشيء اللي يبغى. ما يربطش هذا بهذا، ما يربطش، ما يقولش باللي الصلاة هذه هي اللي تنهى عن الفحشاء والمنكر. ما يربطش باللي الأخلاق راهي من ضمن الصلاة، من ضمن إقامة الصلاة. لا توجد صلاة كاملة، إقامة صلاة كاملة من غير أخلاق. تتبع هذا يتبع هذا مرتبط بهذا. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. يعني الحياة نتاعك كلها خارج المسجد، في بيتك، في عملك، في كل أمر من أمورك مرتبطة بالصلاة في المسجد، مرتبطة بالصوم، مرتبطة بالحج، مرتبطة بهذه الشعائر التعبدية. فالأخلاق لا تنفك عن الصلاة، والصلاة لا تنفك عن الأخلاق. ما يقولكش أنا تقول له الصلاة يقول لك والله أنا الإيمان في قلبي، تقول له مثلا يعني ما فهمتش أنا واش تذكر من شعائر الإسلام، يقول لك في قلبي. لا يا أخي، لا بد من إقامتها. فأول ما يحاسب الإنسان يحاسب على الصلاة، فإن صلحت صلح أمره كله، وإن فسدت فسد أمره كله. لذلك الصلاة هي عماد الدين. ثم بعد ذلك هذه الصلاة
إذا اهتم بها الإنسان وصلاها على أحسن الوجوه كما كان يصليها السلف الصالح. تصوروا أنتم يعني عندما كانوا يقوموا الصلاة كانوا يغيبوا عن الوجود، يغيبوا نهائيا. ربما يتحط عصفور يبقى في ما يطيرش، ما يتحرك ما والو، لأنه خلاص. حتى قيل عن أحد السلف الصالح قال كان يحكي ويضحك وكذا، فإذا قامت الصلاة يكفهر وجهه وكأننا لا نعرفه، يدخل في واحد الخوف كي يكبر تكبيرة الإحرام وكأنه كان معنا ودخل في عالم ثاني. فكان خوف الله عز وجل وعظمته وحسهم وفهمهم للصلاة غير فهمنا للصلاة. كان كي يدخل يخاف من الله عز وجل، فعلا خوف الله عز وجل، كي يترعب. حتى أنه يعني أحد أبناء الزبير بن العوام يعني كان عنده مشكلة في رجله وراح يقطعوها، وقال لهم خلوني ندخل في الصلاة وقطعوها، لأنه يغيب عن الوجود. تصور. فكان تعظيمهم الصلاة غير تعظيمنا، لذلك كانت أخلاقهم غير أخلاقنا، كانت أخلاق مرتبطة. أما لو احنا عبارة عن كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول أرحنا بها يا بلال، ولكن احنا لو أرحنا منها يا الشيخ هشام. هاي مشكلة. هي كي تصليت صح كاين راحة نتاع المسلم، ولكن في نفس الوقت تبغي تتخلص منها، المهم تتفرغ لأعمالك. أحيانا الإمام نطولوا شوية في المقصورة يقلقوا الناس، لأنه خلاص عنده أعمال برا، أعماله للبر أكثر من الصلاة، رغم أنه جلوسه في الانتظار الصلاة صلاة، لكن ما يعتبرش هذيك. عنده حاجة في دماغه هي الخدمة نتاعو. ما على باليش كاين بعضهم ما كاين لا خدمة لا والو، إنما هي عادة. حتى كثير من الناس الحقيقة، أنا درت سلسلة ذكر في عدة دروس، ثم بعد ذلك النوافل. فلاحظت الناس يعني في المسجد سبحان الله، احنا ندرسوا كل جمعة وندرسوا في غير الجمعة، ولكن الناس ياخذوا هذا الكلام هذا ياخذوه على أساس أنه علم ومعرفة وخلاص ويخرج كما يبغي. حتى أن كثير من الناس معاه يسلم الإمام تلقاه يجري. وين رايح يا أخي؟ تصوروا أعمالنا أعمال كثيرة جدا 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 تضيع منا، وأجور كبيرة جدا تضيع منا. اللي قال بعد المغرب وبعد صلاة الصبح لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. تصوروا هذه قداه تدي منا دقيقتين بالكثيرة لنطق يعني بطيء، تدي منا دقيقتين. واش يمثلك الله عز وجل؟ يعطيك بكل واحدة 10 حسنات، ويعني تتنحى عليك 10 سيئات، ويرفعك 10 درجات، وتكون لك حرز يعني حراسة تتعس بها، وتكون لك حرز من كل مكروه. تصور انت من كل مكروه، من عين الحاسد، من شماتة الشامت، من إيذاء الظالم، من المرض، من لدغة الحشرات، من كل شيء. وتكون لك حرزا من كل شيء، وتكون لك حرز من الشيطان الرجيم. هذه بركة 10 مرات لا إله إلا الله وحده لا شريك. شكون اللي يلتزم بها؟ هنا الصبر، هنا تبان العبادة، هنا يبان مفهوم العبادة، هنا يبان التقرب الله عز وجل، هنا تكون علاقة، تبان العلاقة نتاعك مع الله عز وجل. فإذا أنت تسمع الدروس كل يوم كاين درس، كل جمعة كاين درس، ولكن التطبيق ما كانش، فأن تتغير، فأن يعني يتغير منا شيء، ما يتغيرش. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ابدأ بنفسك يا أخي، غير نفسك. صبر نفسك بالذكر، صبر نفسك في الصلاة، صبر نفسك مع الذين يعني يتعلمون في حلق الذكر، صبر نفسك مع الذين يقرؤون ويحفظون القرآن الكريم. صبر نفسك، هذا يحتاج التصبير، والتصبير هذا يحتاج تقهر نفسك فتتغير حياتك وتتبدل مفاهيمك وتزكو نفسك ويرتفع إيمانك، وهذه كلها راح تتغير حياتك وتغير أخلاقك وتغير معاملاتك وتراقب الله عز وجل في كل صغيرة وكبيرة. أما إن كان
إن كنا نسمع الدروس والمواعظ ثم بعد ذلك أول ما يسلم الإمام نلقانا نتنافسوا على الخروج، ومشكلة كما المجد هذا عندي معهم فرق كبير، فتكون مشكلة كبيرة، ازدحام كبير. وعلى الازدحام هذا وعلى ما نذكروش الله عز وجل وعلى ما نصليوش ركعتين خير من الدنيا وما فيها. هذا هو المفاهيم نتاعنا لازم نغيروها، ومن بعد تولي كل شيء يتغير وكل شيء مرتبط ببعضها، الصلاة، الزكاة، الأخلاق، المعاملة، التجارة، كل شيء مع بعضها، وما كاينش حاجة تنفك عن حاجة، كل شيء. إذا احنا الملخص نتاعنا العبادة، مفهوم العبادة وش هي وش نفهمه اليوم، هذا مكان هذه الكلمتين. كل شيء ديروا تنويه لله عز وجل بحيث يحبه ويرضاه. وش معناه يحبه ويرضاه؟ معناها يكون خالص لله عز وجل ويكون على طريقة النبي صلى الله عليه وسلم، فهو عبادة. اللي يسعى على أولاده وعلى مرته وعلى نفسه، الرزق هذا اللي يسعى عليه يروح يخدم، راهي عبادة يا جماعة. ما تعتبروش باللي هذا راك خارج هكاك خارج العبادة، لا، حياتك كامل راهي عبادة لله عز وجل. سعيك على أولادك وعلى عائلتك راهي عبادة لله عز وجل. حتى اللقمة تضعها في فم زوجتك عبادة لله عز وجل. تعليمك أولادك عبادة لله عز وجل. ترقد الرقدة نتاعك كي تنوي باللي تريح جسمك باش تقوم تعبد الله عز وجل وتقوم الليل وتصلي صلاة الصبح في وقتها في الجماعة، هذه عبادة لله عز وجل. حتى في حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال: وفي بضع أحدكم عبادة. قالوا: يا رسول الله أيأتي أحدنا أهله يعني وهو يعبد الله عز وجل ويكون له أجر؟ قال: نعم. فكيف إذا وضعها في الحرام أيكون عليه وزر؟ قالوا: نعم. فقال: كذلك إذا وضعها في الحلال. حتى يا أخي كل شيء راهي عبادة لله عز وجل. أنوي برك النية وخلي العمل تاعك صواب على طريقة النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا توفر الإخلاص والصواب فكل أمر من أمورك وكل نفس في حياتك فهو عبادة لله عز وجل. وهذا هو يا جماعة، هذا هو الإسلام، هذا هو ديننا الحق. ليس فقط هذه الشعائر التعبدية، ما احناش كما النصارى والآخرين عندهم غير هذه الشعائر هذه فقط. احنا حياتنا كلها لله عز وجل. أنوي حياتك كلها لله عز وجل، فالله عز وجل سيغير من حياتك ويغير من نفسك وسيتغير المجتمع، وسنعود إلى سابق عصرنا إلى ما كان عليه سلفنا الصالح إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين. نشكر الشيخ على ما قدم وقد أجاد وفاء. صلى الله عليه وسلم أجمعنا جمعا مرحوما، فرقنا بعده فرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا بيننا ولا حولنا ولا معنا ولا فينا شقي ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا لنا فيها الصلاح إلا أعنتنا على قضائه والسنة يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى المسلمين عامة وطلب دعاء منا خاصة، اللهم اشفهم شفاء دائما أبدا، واجعل مرضهم تخفيفا لذنوبهم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب